السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم غنقترح عليكم وصفة ديال بانيني كيجي خفيف ومفشفش احسن من اللي كناخدو من المتاجر. غنقترح عليكم العمارة ديالو ديال صدر الدجاج، كتجي تقريبا بحال الشاورما، كتعجب الصغار والكبار. المهم كنوجدوه لوليداتنا في الدار. غنقدم لكم معاه فريت في الفرن معطر بالتوابل. بقاو معايا وشكرا على المشاهدة. غنحتاج لتحضير هاد البانيني معلقه كبيره ديال السكر حبيبات، معلقه كبيره ديال الزبده بحراره المطبخ، الملح حسب الذوق، معلقه كبيره مع مراش ديال الخميره حبيبات، 2 المعالق ديال الحليب بودره، كاس ديال دقيق الفينو، نص كيلو او 500 غرام ديال الدقيق الابيض، ونصف ساشي ديال خميره الحلويات. غندوز للطريقه. غنعمل في البول ديال العجانه الزبده، السكر، الخميره والملح، الحليب بودره، ونضيف عليهم مقدار كأس ديال الماء. غنضيف دقيق الفينو، غنضيف نصف ساشي ديال خميره الحلويات، وغنضيف الدقيق، وغنديهم يتعجنوا في العجانه. خاصني نحصل على عجين لين ناعم، ما يكونش كيتلصق باليد. هذه العجينه ديالي من بعد ما عجنتها شفتو كتكون شاده راسها، ما كتكونش كتلصق باليد، لينه. غنخليها تخمر حيت باقيه تخمر 2 المرات. نخليها تخمر واحد نص ساعه باش نعاودو نشكلوها. العجينه ديالي بعد ما خمرات دازت نص ساعه، كنعرفوا الحال سخون. دابا دغيا العجينه كتخمر، غنحيدها من البول. ندهن يدي بالزيت باش ما تلصقش ليا. نرش سطح العمل بالطحين، ونقسمها على عدد الكرات. غندير بانيني كبير، ممكن ديروا نتوما بانيني صغير. غنقسمها ل10 ديال الكرات.
نحضر البانيني ديالي. كنشد الكره كنطلقها على هذا الشكل طولي، شكل مستطيل تقريبا كيف ما شفتوا. سطح العمل مرشوش عندي بالطحين. كنبدا نلوي بحال هكا، كنلوي وكنجبد. انا بغيت هاد البانيني قلت لكم ندير الحجم، قلت الحجم ديالو يكون كبير. الا بغيتو الحجم ديالو يكون صغير غيعطيكم ضعف هاد الكميه هادي. خرجت لي 11 بانيني، نتوما تخرج لكم كتر. الا بغيتو ديروه صغير كتشوفوا على هذا الشكل. كنسدو بحال هكا من الجوانب، من هنا على هذه الطريقه كنقرصوه، عاود من هنا كنسدو هذيك الفتحه كامله وكنقلبو. وهذا هو الشكل ديالو. كنديروه في طاوه مدهونه بالزيت او مفرشه بورق الطبخ. دابا ساليت التشكيل ديال البانيني ديالي كامل. كيف ما كتشوفوا هذه هي الكميه اللي عطاتني. وكيف ما قلت لكم الا بغيتو ديروا بانيني صغير اللي كيتقدم في بلاطويات مع مملحات صغاري في بوفي ديال اعياد الميلاد ولا غيعطيكم كميه مضاعفه. نخليه يخمر ويتضاعف الحجم ديالو. دهنته بشويه ديال الزيت، شويه الزيت من الفوق. غنخليه يتضاعف الحجم ديالو وندخلو للفرن مسخن من قبل على درجه حراره 180. ما خصوش يتحمر بزاف، هو كيبقى ابيض نورمالمون. انا كنخليه يتحمر شويه وصافي. ودابا غادي ندوزو نحضروا العماره اللي غادي نعمروا بها البانيني ديالنا. ونحضر معكم الفريت اللي غنرافق به هاد البانيني. ودابا غنحضر معكم الفريت. قلت لكم عندي مسلوق نص سلقه غيمسخن، درتو في الماء سخون. غندير فيه تقريبا نص معلقه او ربع معلقه ديال الابزار. الا عندكم نتوما غبره ديروها، ما عندكمش انا غندير نتوما فص ديال الثوم صغير. الا عندكم الهريسه غبره ديروها، ما عندكمش انا ما عنديش غندير الهريسه معجونه. الملح حسب الذوق، غندير الملحه.
كتعجبني المسمه بالكمون. غندير الكمون تقريبا معلقه صغيره مع عمراج، وغندير معاها الزعتر المجفف. هاد الفريت بهاد الطريقه في الفرن كيجي لذيذ. وغادي ندير الزيت البلديه تقريبا 2 معالق ديال الزيت البلديه، ونحرك هاد المكونات. وغندخلها للفرن اللي مسخن قبل على درجة حرارة 180. غندخلها ونزيد في الحرارة 200 من الفوق. الفرن مشعول من الفوق ومن التحت حتى تطيب وتقرمل لينا. هنا عندي الحشوه اللي غادي نعمر بها البانيني ديالي. عندي صدر الدجاج فات مني شرملته ليله قبل. صدر ديال الدجاج مقطع مكعبات صغيره كيف ما كتشوفوا، مع الكبده ديال الدجاج. الشرموله اللي درت فيه 1 دانون صوص طبيعي، 2 فصوص ديال الثوم، كوزه محكوكه تقريبا ربع كوزه محكوكه، 1 معلقه صغيره قزبور يابس، قبصه ديال القرفه، الملح حسب الذوق، البزار، الهريسه، السكنجبير والخرقوم، ومعلقه صغيره عامره ديال الموطارد. دابا غندوز نشحر هاد الدجاج ديالي في المقله. صافي دابا غنطفي عليه، غنخليه فيه هاد لاصوص ديالو ها هو طاب. غنخليه يبرد شويه باش نعمر به البانيني بالبنوجي. وهذا هو خبز البانيني من بعد ما خرجته من الفرن. كي شفتو كي كيجي، انا خليته يتحمر شويه، كيعجبني يكون محمر. ممكن نتوما تحتفظوا باللون اللي كتعرفوه ديال البانيني بيض كيف ما كيتباع في الاسواق في المحلات اللي كيبيعوا هادشي جاهز. دابا غادا نفتحو معاكم باش نعمرو. شفتوا كيفاش كيجي من الوسط. الا بغيتو تحتفظوا به كيف ما هو، انا كنخوي من هذيك الوضعه اللي فيه، كيجي مفشفش ومهوي كيف ما كتشوفوا. غادي ندهنو بواحد لاصوص مايونيز. ضفت معاها فص صغير ديال الثومه وشويه الزعتر
والهريسه معجونه. غندهن بها هاد البانيني ديالي كاملين على هاد الشكل. غناخد مقدار من هاد لاصوص، غندهن به البانيني ديالي. دابا غندوز نعمر معكم هاد البانيني. عملت فيهم كلهم لاصوص. دابا غندير فيهم الحشوه ديالهم اللي هي صدر الدجاج. ممكن تزيدوا من غير الحشوه يا اللحم يا كفته يا فواكه البحر كالامار ولا كروفيت، تزيدوا معاه الخس، مطيشه، البصله، الزيتون مقطع. انا وليداتي كيبغيو اللحم بوحديتو، ما كيبغيوش معاه لا بصله لا مطيشه لا خس لا حتى شي حاجه. غنزيد فروماج ساندويتش على هذا الشكل مقطع. على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا. وغنديروا في آلة البانيني. وهذا هو البانيني ديالي. من بعد ما ساليتو درتو في آلة البانيني، قدمته على هذا الشكل مع شويه الفريت والخيار. أكلة صيفية خفيفة. نتمنى تجربوا الوصفة ديال البانيني، راها ناجحة 100%. وتا الحشوة اللي درت معاها، وممكن نتوما تختاروا ديروا الحشوة اللي بغيتو. وهذا الفريت اللي منسم بالزعتر والثومة في الفرن كيجي لذيذ وصحي، ما تشبعوش منه. الى عجبتكم الوصفه ما تنساوش تبارطاجيوها مع العائله والاصدقاء، وتنخرطوا في القناه الا كنتو مازال ما انخرطتوا، وما تبخلوش عليا بالتعاليق ديالكم اللي كتشجعني وكتفرحني. والى فيديو مقبل ان شاء الله.